بنات الوصفة خطيرة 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 ما شاء الله. وهتشوفوا غير البنات اللي جربوها تبارك الله، ولا فيديو فين وصل، حيت ديما ملي كنعطيكم شي وصفه ما شاء الله وهكا يعني اللي من القلب، وصفه اللي ما غتندميش عليها، كتشوفي ال résultat من اول استعمال ما شاء الله. غير ديري الطريقة. وبالنسبة للزيوت البنات، يعني كما قلت لكم ما متوفرينش عندك ولا هذا ماشي مشكل، عوضيهم بالزيوت اللي قلت لك انك تعوضيهم بهم على حساب الفروه راسك وعلى حساب الجلدة ديال شعرك. راه ما شاء الله خطيرة تبارك الله. وانتم عارفين الفوائد ديال زريعه الكتان، ديال الروز، ديال النشا، ديال الزيوت المخمره، راه ما شاء الله ما شاء الله. وسبحان الله راه ولو حتى الشعر الافريقي مثلا اللي كيكون curly ولا تيكون مجعد تبارك الله كيفاش كيولي داك الشعر. واهم حاجة كنتهناو من التساقط، والبنيتات اللي كيكون عندهم الشعر ديما منتوف تبارك الله، غير هو ملي تغسلي شعرك نشفيه وما تدهنيهش ديك الساعة، خليه بلاتي ونشفي الشعر مزيان ودهنيه وضفريه وبصحتكم. كنتمنى البنات بارطاجيو الوصفة يعني لانها مفيدة الصراحة وكتنفع والله. انا بعدا عطيتها لكم من قلبي من قلبي، حيت عارفاكم تستاهلوها بالصحة والراحة. وشحال من مرة ممكن اننا نستعملوها، حتى 3 المرات في السيمانة ماشي مشكل. غير هي راكم عارفين الشعر كنغسلوه من 2 حتى 3 المرات، يكفي يكفي يكفي، الله يجعل البركة. نبعدو من هذاك السشوار بزاف، نبعدو من هاد الصبايغ بزاف، les mèches، يعني نحاولوا نتهلاو في شعرنا. راه الزغبه ديالنا الصراحة كتستاهل الحوايج اللي هما مزيانين. دابا انا راه طبخت تقريبا شي 15 دقيقة، وزدت دابا الوصفة اللي عطيتها لكم، راكم عارفين الخليط السحري ياك. غنخليهم حتى نحيد ديال وجهي اللي غندير لوجهي وعنقي، عاد غادا نضيف الزيوت. صافي يا بنات، يلا حبيباتي بالصحة والراحة، وتستاهلوا كل حاجة اللي هي جديدة، اللي هي زوينة جديدة في الجوع. الحبيب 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 الحبيب، وشكون مونسني اليوم؟ بصحتكم الكبيدات. جيتي فين كنتي؟ ها مشيتي سطح؟ واخا بنيته واخا. ميمي شوفي فين مخبى عندنا، شوفي فين مخبى عندنا خوينته، شوفي.